السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اول شيء صلوا على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. شكرا لكم، الف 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 شكرا لكل من انضم الى قناتي، وشكرا لكل التعاليق، وشكرا على ال partage، وشكرا على كل شيء، وشكرا على الدعم ديالكم وعلى التفاعل الفيديوهات ديالي. يلا حبابنا، اليوم غادي واحد الفيديو مميز. اليوم غادي نجيب واحد الاشياء اللي زوينة، اللي هي الانواع البخور اللي كاينه، اللي يقدر الحاج او المعتمر يديها من المملكة العربية السعودية كهديه. المهم او كل شيء غنبداو من المسك والعنبر وحنا غاديين الارخص الارخص، راه كاين الغالي وكاين الرخيص. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير ان شاء الله وغادي تشوفوا انواع البخور. يلا like واشتراك لقناه شهيوات فاتي حميد. يلا حبابنا، هنا غادي نشوفوا العود، والعود الممتاز. هنا انا جيت الماجد للعود. المهم راه كاين انواع. هنا ما غاديش نشوفوا الكيلو لان الكيلو بواحد الثمن اللي باهر كثير. هنا غادي نشوفوا اللوقيات. اللوقيه الاولى كدير 150 ريال سعودي، ما يعادل 400 درهم مغربي تقريبا. غادي نشوفوا الثاني تا هو كيدير 253 ريال، اللي غتكون ب 670 درهم اللوقيه. هنا كتقدروا تاخذوا نص سوقيه، فهمتوا؟ نص سوقيه بحال غتاخذوا 125 ريال. المهم هنايا وهنا غادي نشوفوا الثالث، هذا كيدير 391. غنشوفوا شحال بالدرهم، ما يعادل 1000 درهم، 1000 وشي صريف، 1000 درهم. 391 ريال سعودي جايبه 1000 درهم وواحد صريف صغير. هنا غادي نشوفوا الثالث اللي هو تا كيدير 564 ريال، غنشوفوا شحال ديال الدرهم. الاخر كيدير 1496 درهم. المهم هنايا ما كتاخذوش نتوما هذا، راه كتاخذوا عا نص سوقيه، كتاخذوا نصها، ما يمكنش لكم تاخذوا غالي عليكم. اما اللي ميسور يقدر ياخذ هذا عنده عادي. المهم هنا غادي نشوفوا اخر واحد اللي هو هذا تيكون شوية رخيص. هذا غادي نشوفوا اللوقيه ديالو شحال كدير، لان كنضو كدير 270. غنشوفوا شحال جابت لينا بالدرهم المغربي. هنا دي 270 ريال جابت لينا 716 درهم. المهم هنايا قلت لكم راه ما يمكنلكمش تاخذوا الثمن. دابا كاين وقيه راه كيعطيك النص ديالها هي الثمن، غتاخذوا شوية رخيص. المهم هذا راه هندي تيكون شوية رخيص، وهذا كله هذا كله مروكي. عندك يبدا باستخدام اليومي واليوم الشخصي وال super وال double super. وهذا الهندي double super، هذا مناسب للمناسبات عندك يوم. طيب، وهذا الاحسن هو هذا المروكي اللي هي الاندونيسي. اي وهو على حسب، هو اذواق في الاول وفي الاخير، في ناس تستحب الهندي وفي ناس تستحب المروكي. المهم هانتوما هادو اللي بغى يشري. المهم انا قلت لكم قبل اللوقيه كل وحده كم تقدر دو ثمن اللوقيه، يعني نص سوقيه. نص سوقيه، لان العود كيكون غالي اصلا. المهم هذا قال لك هذا طبيعي كله. طبيعي كله من اندونيسيا، شفتوا؟ وهذا هندي، هذا كيص المناسبات. هذا سيوفي، هندي سيوفي. هندي سيوفي. يلا دابا غادي نشوفوا المعمول اللي عندهم. بخور يا طويلة العمر. شوفي هذا ب 74، هذا بيسموه عنبر. عنبر هذا ممتاز جدا، عنبر ومسك وعطور شرقية. شم ريحته، هذا ثباته مرة حلو في البيت. عندكم المسك والعنبر. المسك والعنبر. والله. يلا ورينا كل شيء، شنو نوري الناس. راه حقاش في مكة المكرمة راه كاين ماجد في ذاك. طيب تعالوا. انا مشيت سميتو، كاين عندكم المحل ديالكم نتوما وال الله. هذا بخور، كاين المسك والعنبر وانواع واشكال، وكاين حتى الصقوه، فهمتوا؟ هذا دخون الشيوخ، وهذا دخون فاخر، هذا مبسوس فاخر. المهم فهمتوا، كاين هذيك اشكال وانواع كلها. كاين المسك والعنبر ما شاء الله، داك الشيء غزال غزال غزال. ودابا هذا الشيء راه ما كتقدروش ديو بالثمن ديالو، لان كتجيو كتلقاو العروض. دابا بحال دابا داير هنايا، دابا العنبر كان عليه شوية تنزيلات، دير 169 درهم، يعني 169 درهم مغربية. وكاين هذا، كاين هذا هو العنبر. شو لا هذا الدخن دير 58، هذا جاي 100 درهم، 100 درهم. ورائحته فن هذا الدخن، هذا تيكون شوية خفيف، تيكون شوية ثقيل في الريحة. اما المسك يمكن تفتح لي، انا كنفتح لي. افتح. طيب انا طيبكم منه، طيب انا طيبكم منه. هذا سي، هذا سي 115. كم ساعة؟ يوم كامل. وتلي 2 يوم بس محل يوم. هذه دخون ديال سميتو ديال الماجد. فيها عود. فيها عود. هذه فيها عنبر. هذه فيها عنبر. كناخذوا الند، نشوف هذا الند هذا كم الوحدة هذا؟ 5. ها لا ما فيش 5 ريال مش كناخذوه. المهم هاد الند راه كتلقاو فيه 5 لداخل. كاين عندك شي وحده فتوحي يشوفوها؟ بصح فتح وحده. ما كايناش 5 ريال، حنا كنديو اقل من 5. المهم انتم شوف هاد الباكيه كنلقاو فيها شحال من وحده؟ 5 7، وكل وحده فيها 5 يعني، وريحتها ديالو زكية. هذا النوع الاول. كم الباكيه قلتي هذا؟ هذا 5. ها لا ما كاينش 5 ريالين. غناخذ من عندك كم حبه؟ ريالين يعني 6 دراهم. 6 دراهم غناخذ من عنده. اعطيني الند الثاني. المهم عندنا هاد الند شكل ثاني، هذا تاع المبخره، قال لك 15 يعني 35 درهم، ولكن ما غاديش ناخذ ب 15، غنقول لي نقص ليا، فهمت؟ كما تخلي ليا. لا ما كاينش 15، 10 بس، 10. لا 10 دريال ناخذ من عندك. غناخذ 2 حبه مش وحده. انا عارف. 2 حبات ثمن 10 دريال. 10 دريال جابت. المهم هادو قال لك 35 درهم الوحدة، 35 درهم، ولكن زوينين هادو فنين. عطيني شي واحد مفتوح نشوفو شكله كيف. راه كاينه وحده مفتوحة طلع لنا دابا واحد الند رائع رائع. ما زبط معاها؟ لا غادي يلا. هذا راه الناس اللي كيجيو يتقداو باش تراعيو معاهم، كيجيو الناس باش ياخذوا هاد الاشكال خصكم تراعيو معاهم. شوفوا الشكل كيدير واعر. طلع لنا واحد مفتوح. المهم كاين هذا ديال المبخره، خذوه راه زوين. انا غنوريكم واحد الشكل الثالث تا هو، ها هو شفتوا ما شاء الله رائع، ريحته راه ما نقول لكمش. 35 درهم للباكيه. يلا رجع. وكاين هاد الطويل هذا انا نشوفو تا هو شحال. الاخرى قلت لكم 36، 6 دراهم الباكيه، وهذا 35 درهم الباكيه، وهذا غنقول لي شحال هذا؟ كم هذا؟ هذا 5 ريال. لا ما كاينش 5 ريال، تقعد تنقص منه. كم نقول لك كم؟ كم تنقص؟ 5 ريال هذا. لا ما كاينش 5 ريال. لا من 10. هذا ديتو ب 18 درهم تا هو طويل، هذا زوين تا هو. يلا حسب لي شحال عندي. اشد باي هاي. المهم شوفوا كاين هنا البخور، عندهم البخور هذا انواع البخور. شحال هذو كيديروا الباكيه؟ في من 25، في 30. كاين كم قلتي؟ في بحبه ب 70 ريال، في ب 50، على حسب الجودة ياك. وهذا بلاتي قال لك هنايا هذا البخور راه كيتراوح ما بين 20 درهم، وكاين 25 درهم، وكاين حتى 100 درهم، كاين فهمت على حسب. كاين انواع واشكال. كاين على حسب الجودة ديال البخور هذا اللي تيكون في الكرتون. كاين حتى ديال 10 درهم كتلقاو فوق ب 5، هذاك رخيص. هذا بكم هذا؟ هذا حلو هذا ب 20 ريال. حلو. هادو ايش هاد الزيوت؟ هذا رب، هذه نص، هذه تونه. هادو لا ايش نوع المسك ولا ايش؟ مسك ابيض، مسك اسود. ايوه. حجر الاسود، مسك الرمان. ديال الكعبة قلتي؟ ايوه. مسك الكعبة. حط لي هنا. مسك زينب، مسك عايشه. الله الله حلو هادشي. وكم تتعطيو؟ بغيت لك مسك ابيض توله 30 ريال. 30 ريال. المسك الاسود التوله 60 ريال. مسك الاسود 120 درهم. والله هذا للجسم. للجسم. هذا للشياطين لكل شيء. المهم هنا المسك انواع واشكال ولا حسب، فهمتم؟ هنا كتساووا معاهم، تقدروا ديو ب 100 درهم، تقدروا ديو ب 150 درهم، تقدروا ديو 50 درهم، تقدروا فهمت. هنا كتبقاو تساووا معاهم راه غادي ديو، ماشي باش ما قال لكم كديو. المهم راه كيبدا من الغلا، كيبدا من 50 درهم والفوق. شفتوا هذا المسك راه قال لك مسك عائشة، مسك الكعبة، مسك زينب، مسك خديجة، مسك يعني داك الشيء انواع واشكال. يلا واش راه زوين، انا شميتو راه مسك الرمان هذا مرة حلو مرة. يلا حبابنا كنجيو هنا للبخور الرخيص وزوين، ولكن في نفس الوقت ريحته زكية وزوين. عندنا اللبان انواع واشكال ديال اللبان، غتلقاو ديال تركيا، غتلقاو ديال الصومال، غتلقاو العماني، غتلقاو اليمني. المهم اي لبان، واللبان الزوين هو اللي كيولد. وهنا غتلقاو المستيكه حق اللبان راه اللي بغيتو 50 درهم، بغيتو 20 درهم، اللي بغيتو كيعبر لكم، اي حاجة بغيتو كيعبر لكم نتومايا. وعندنا المستيكه، خذوا المستيكه البيضاء حتى هي راه اللي بغيتو حتى هي عبرها لكم. بغيتو 20 درهم، بغيتو 50 درهم، بغيتو اي حاجة بالدرهم بغيتو يعبرها لكم. فهمتوا؟ انواع واشكال عندنا ديال المستيكه. ولكن خذوا المستيكه البيضاء هي هذه راها زوينة وريحتها فنه. والجاوي خذوا كيلو مشكل، يعني خذوا فيه جميع الالوان، خذوا الاسود والاحمر والابيض وواحد اللون ميل الاحمر، حتى هو راه كيلو كيدير 1800، يعني غتاخذوا سواء 50 درهم ولا نص كيلو ولا اللي بغيتو تاخذوا. وراه شفتوا عندنا هنايا جميع انواع البخور، وهنا كنلقاو هاد المستيكه والبخور واللبان مخلطين تما زوينين، تا هو تاخذوا منه 50 درهم، تاخذوا 60 درهم، اللي بغيتو تاخذوا منه تشكلوا. وهنايا غادي يجيب لي انا الحبة السوداء هذه، خذوها راه زوينة، هنا كاينه هي القرنفل، خذوهم راه هنا اصليين اصليين اصليين، حتى اللي بغيتو 50 درهم اقل. هنا كاينه الحبة السوداء هذه ديال البخور، هذه البلدية، قول لي عطيني الحبة السوداء الكبيرة حتى هي ديال البخور، حتى هي اللي بغيتو يعبرها لكم. هي شوية هذه كتبدا من 25 درهم فوق. هاد اللبان الحر هذا راه غالي، كيدير 70 ريال الوحدة، 70 ريال يعني راه جايبه قريبه 200 درهم، ايوا 100 درهم 100 درهم قريب من 200 درهم. ولكن هنا راه يعبر لك اللي بغيتي 50 درهم راه يعبرها لك، بغيتي 100 درهم يعبرها لك، اللي بغيتي يعبرها لك. وهنا كاين هذا البخور هذا تاع الكيلو، وهنا البخورات مشكلين وانواع واشكال. يلا نتمنى ان شاء الله كل مشتاق يجي لهذا البلد الحرمين يديروا عمره ولا حجه باش اللي كتاب ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله نتمنى لكم جميع كلكم وعواشركم بمبروكه، وكل عام وانتم بالف الف الخير. الى اللقاء في شي فيديو ثاني ان شاء الله. هذا عدني كويتي ياك، هذا عدني كويتي. هنا اللي بغيتو كيعبر لكم 20 درهم، 25 درهم، 50 درهم، على حسب كل واحد اللي بغى شي حاجة. انا كيديرها. هذه راه هذه بحال المسكه كتكال، هذه لبان.